أيها الإخوة، إحنا السلسلة اللي إحنا ماشيين فيها دي في منتهى الأهمية، لأننا نتكلم عن خروج الناس من الجاهلية إلى الإسلام، ومن الظلمات إلى النور. ومش خروج جيل سابق إلى جيل قادم، جيل سابق هيموت إلى جيل قادم سينشأ، لا، خروج نفس الأشخاص اللي موجودين من ظلمة. هو نفس الشخص كان في ظلمة اليوم صار في نور غدا. عمر بن الخطاب كان في ظلمة صار في نور. عثمان بن عفان، ما الذي حدث لهم؟ عارفين يا حضرات الإخوة الأفاضل، هذا الكلام مهم ليه؟ هقول لكم مهم ليه، ولو سمحتوا يعني بكل أعصابكم ترون هذا. مهم لأن الجاهلية والظلمات ليست مرحلة انتهت وخلاص. لحظة واحدة بقى، دي غلطة كبيرة جدا يقع فيها عدد كبير من المسلمين. عدد ضخم من المسلمين متصور أن مرحلة الجاهلية دي مرحلة تاريخية زمان قبل الإسلام وخلصت خلاص. الكلام ده مش صحيح. وعدد كبير من المسلمين متصور أنه الكلام ده بنتكلم عن بطون الكتب وكلام قديم. أما تقرأ القرآن تلاقي عكس كده. لا، ده الجاهلية منهج قد يأتي في أي لحظة وليست مسألة تاريخ. واسمعوا حديث النبي عليه الصلاة والسلام اللي هو بيتكلم عن إيه اللي هيرجع تاني. قال: لن تقوم الساعة حتى يعبد اللات والعزى. تاني؟ إيه اللات والعزى؟ دول أصنام هيعبدوا تاني؟ نعم، سيسجد الناس من جديد يوما من الأيام قبل قيام الساعة للات والعزى. مش معقول. نعم، ويقول: ولن تقوم الساعة إلا على قوم هم شرار الناس يتهارجون فيها. في الدنيا دي تهارج الحمر، زي الحمار لما يشوف نار وتولع قدامه ولا كذا ويحب يجري يسموه برطع. الناس ستفسد في الأرض تهارج الحمر، سواء من حيث شيوع الفجور والزنا والخنا والخلاعة، أو من حيث الظلم والتسلط، أو من حيث، شوف، تهارج الحمر. بل الأخطر من ده كله حديث وارد في صحيح مسلم، حديث في منتهى، وارد في صحيح مسلم حديث صحيح. فأنا يعني يقول: لن تقوم الساعة حتى لا يبقى على الأرض أحد يقول الله الله. الحديث ده حديث في مسلم، يقول: لن تقوم الساعة حتى لا يوجد على الأرض أحد يقول الله الله. يعني إيه لا يقول الله الله؟ العلماء تكلموا في تفسير هذا الحديث، قالوا: يا ترى نقراه حتى لا يقول أحد الله الله، ولا حتى لا يقول أحد الله الله، يعني بالضمة ولا بالفتحة؟ فقرأه بعضهم قال: لو قرئ لن تقوم الساعة حتى لا يبقى على ظهر الأرض أحد يقول الله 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 بالضمة، فإن معنى ذلك أنه لن يبقى على الأرض موحد، لن يبقى على الأرض من يقول لا إله إلا الله. فإن قلت بل لن تقوم الساعة حتى لا يبقى على ظهر الأرض أحد يقول الله الله، فإن معنى ذلك أن المنكر سيزيد ولن يبقى على ظهر الأرض واحد يقول اتقوا الله، يقول انتهوا من أجل الله. الله الله، لما تشوف واحد بيعمل حاجة غلط تقول له: يا فلان الله الله في نفسك، يعني احذر الله، عامل الله. يبقى الحديث إما معناه غياب التوحيد عن الأرض، وإما معناه غياب النهي عن المنكر عن الأرض.
وكلاهما جاهلية والظلمات ستعود. فإحنا مش بنتكلم عن الجاهلية بوصفها مرحلة زمنية خلصت. محدش يطلع يقول الجماعة المشايخ بيتكلموا عن كلام قديم ويكلمون فيما نحن فيه. من قال لك؟ هذا منهج قد يعود ويرد إلى الأرض من جديد على نحو من الأنحاء وبأي صورة. خلاص؟ لازم تكون واضحة دي. ولذلك كلمة الجاهلية الأولى، يعني الله تعالى حينما يقول ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى، يعني ايه الأولى؟ ما هو لو لم يكن الكلام عن جاهلية قد تعود فإنه لا معنى لأن يقال الأولى، وإنما قد يحدث فعلا. عشان كده يا إخواني العصر اللي احنا عايشين فيه الآن ده في مخاطر شديدة جدا، وآيات من آيات الظلمات بترجع. أنا بقول لحضراتكم ده عشان أخوفكم وعلشان نحس ايه الخطورة اللي علينا. لازم يبقى واضح انه النبي عليه الصلاة والسلام يقول بادروا بالأعمال الصالحة فتنا كقطع الليل المظلم يصبح الرجل فيها مؤمنا ويمسي كافرا. يبقى الصبح مؤمن وآخر النهار كافر، مؤمن الصبح وكافر بعد الظهر. بيحصل. أو العكس، يصبح كافرا ويمسي مؤمنا. وفسرت بتفسيرات كثيرة. واحد بيشتغل في بنك ربا ويشغل في الربا ليل ونهار، ويجي آخر النهار جلبية وطاقية بيضة كده وينزل على الجامع يصلي المغرب والعشاء. مش يعني ما هياش الصورة. عشان كده يسميها الإسلام كفر وإيمان. والرسول عليه الصلاة والسلام يكلم واحد من الصحابة مؤمن موحد بالله صحابي، يقول له إنك امرؤ فيك جاهلية، أنت يا فلان فيك جاهلية. فده راجل مسلم وموحد بالله وتقي ونقي وصحابي، تقول له انت امرؤ انسان فيك جاهلية. فيه جاهلية وان كان مسلما، لانه تتسلل اليه ايه بقى؟ هو ده اللي انا عايز اقوله، تتسلل اليه صفات الجاهلية. وانتم يا اخواني كل المسلمين حافظين الحديث ده، حديث واضح وضوح الشمس، بيقول ان في 3 صفات، 3 من كن فيه كان منافقا خالصا. صح؟ ومن كانت فيه صفة خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعه. يبقى مسلم بس في جواه دخلت خصلة من خصلات المنافقين. يبقى إذن المسلم قد تأتيه صفة من صفات الجاهلية تسكن داخله، قد تأتيه صفة من صفات النفاق تدخل داخله. فإذا كثرت صفات المنافقين وظلت تدخل داخله حتى عمرته أو خربته بقى بالأحرى، صار منافقا خالصا. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا. أضعف حتى من أسفل من الكافرين، حتى أسفل من الكافرين. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا. يبقى الواحد مش يبقى مسلم ومطمن، لا، ده القلوب تتقلب، وما سمي القلب قلبا إلا لتقلبه. فالجاهلية عمل قد يأتي ويرد على الإنسان إن لم يدرك الإنسان نفسه ويوقف دخول صفات الجاهلية إليه.